عينات الليفر. عينات الليفر اول حاجه نبتدي بيها ان احنا نشوف الفيشر بتاع الانفيريور فينا كيفا اهو، هو ده تمام. نحط صباعنا فيه ونخليه فيرتيكال تمام كده. ليه نحطه كده؟ علشان يبان عندنا الانتيريور سيرفيس، يبان عندنا سوبيريور سيرفيس، بوستيريور سيرفيس، الانفيريور سيرفيس. شايف الانفيريور عمره ما هيبان غير بالطريقه دي، وعندنا الرايت تمام كده. وصلنا ل5 سيرفيسز ويدج شيبت، هو ويدج شيبت و5 سيرفيسز انتيريور سوبيريور بوستيريور انفيريور رايت. قدام عندنا ده الفيشر بتاع الفالسيفورم ليجمنت، ده ريفليكشن من البريتونيوم تمام. ده كده يبقى ده كده الرايت لوب، ده الليفت لوب تمام. ده كده من الانتيريور. ناخد بقى الريليشنز بتاعه الليفر. اول حاجه هناخدها ريليتد للدايفرام. الدايفرام زي ما احنا عارفين هو امبريلا شيبت، فمغطي الانتيريور مغطي السوبيريور ومغطي الرايت تمام كده بالظبط. الانتيريور و سوبيريور ورايت، ومعاه رايت لانج ورايت بلور تمام. هنزود بقى في الانتيريور معانا انتيريور ابدومينال وول، في السوبيريور معانا البريكارديوم وهارت تمام. وفي الرايت عندنا هنا ريليت ليها السيفنس، من السيفنس لل11 ريب تمام. كل ده طبعا بالاضافه قلنا زي ما قلنا الدايفرام والبلورا رايت لانج ورايت بلور. ناخده بقى البوستيريور. قلنا ايه؟ هنحط صباعنا كده لما يبقى فيرتيكال يبقى ده كده البوستيريور بتاعنا. البوستيريور دي كده البير اريا تمام. البير اريا تراينجلر ان شيب، زي ما اكيد طبعا واخدين بالكم ان هنا في كفرنج هو البريتونيوم وهنا بير. هنا بص التيشو البارينكيما بتاعت الليفر ابتدت تتقشر تمام. upper coronary ligament lower coronary ligament باين طبعا الابر coronary ligament اهو تمام. اللور مش باين عندنا هنا، يمكن يكون ده upper coronary ligament lower coronary ligament right triangular ligament. وعندنا البيز بتاعت البير اريا، البيز بتاعت البير اريا هنا هي الفيشر فور انفيريور فينا كيف تمام. ادي تراينجل اهو، تراينجل بتاع البير اريا. نقوله تاني رايت تراينجلر ليجامنت upper part of coronary ligament lower part of coronary ligament، والبيز بتاعته اللي هي الفيشر فور انفيريور فينا كيف. بعد كده عندنا الكوديت لوب تمام. كوديت لوب بعديها فيشر فور ليجامنتم فينوزا. بعديها عندنا دي نوتش، شايفين النوتش؟ النوتش دي اوسوفيجيال نوتش بتاعت الاوسوفيجس. ده الانفيريور سيرفيس بتاع الليفر. الانفيريور سيرفيس بتاع الليفر بيتقسم لنصين، لتو بارتس، ليفت لوب ورايت لوب. الليفت لوب بيبقى ليفت لحاجه اسمها جاستريك امبريشن. الجاستريك امبريشن بيبقى جنبه حته كده اليفيتد تبقى باينه طالعه قدامك كده اللي هي التيوبر اومنتال. جنبهم هما الاثنين بتلاقي حاجه اسمها ليجامنتم تيرس. الليجامنتم تيرس ده اللي بيقسم ما بين الليفت لوب والرايت لوب في الانفيريور سيرفيس بتاع الليفر. كده في الليفت قلنا حاجتين، قلنا الجاستريك امبريشن وقلنا تيوبر اومنتال. من جنب الليجامنتم تيرس عندنا الكوادريت لوب. الكوادريت لوب بيبقى ريليتد ليه ريليشنز معينه نعرفها بقى. نقول ايه؟ اول حاجه انفيريور ليها اللي هو الشارب انفيريور بوردر بتاع الليفر. ناحيه الليفت عندنا ليجامنتم تيرس، ناحيه الرايت عندنا الفصه بتاعه الجول بلادر. كده قلنا انفيريور رايت ليفت. فوق بقى السوبيريور ليها والبوستيريور ليها اللي هي الايه؟ البورتا هيباتس. البورتا هيباتس بوستيريور للكوادريت لوب، وفي نفس الوقت بوستيريور للكوادريت لوب كمان عندنا الفري بوردر بتاع الليسر اومنتال. بعد كده عندنا في الانتيريور للكوادريت لوب عندنا ايه؟ عندنا ترانسفيرس كورن. الميدل بارت بتاع الكوادريت لوب كمان عندنا ايه؟ دلوقتي عندنا بايلورس وفيرست بارت بتاع الديودم. يبقى تاني كده عندنا ليفت لوب جاستريك امبريشن، بعد كده التيوبر اومنتال. الجاستريك امبريشن بتيجي تروح على البايلورس والفيرست بارت بتاع الديودم اللي هما بوستيريور للميدل بارت بتاع الكوادريت لوب. الكوادريت لوب
انفيريور ليه الانفيريور بوردر بتاع الليفر، والليفت سايد عندنا الليجامنتم تيرس، الرايت سايد عندنا الفوسا بتاعت الجول بلادر. بوستيريور للكوادريتلوب عندنا بورتا هيباتس اللي هي الهايلاند بتاعت الليفر، والفري بوردر بتاع الليسر اومنتم. ده كده الكوادريتلوب. نيجي على حته مهمه برضه عندنا اللي هي البورتا هيباتس. البورتا هيباتس ده اللي هو الهايلاند بتاع الليفر، اللي هو فيه الفيسلز والليمفاتكس والحاجات دي. اول حاجه بيبقى قدامه الكوادريتلوب، لسه قايلين ان هو بوستيريور للكوادريتلوب، قدام الكوادريتلوب. بوستيريور للبورتا هيباتس عندنا مين؟ البورتا هيباتس اهو، اللي فوق ده كان مين؟ كان الكوديت لوب. يبقى الكوديت لوب والكوديت بروسيس ده البوستيريور للبورتا هيباتس. يبقى البورتا هيباتس عندنا انتيريور باوند اللي هي كوادريت لوب، والبوستيريور عندنا الكوديت لوب. نقول بقى البورتا هيباتس تاني. اولا لازم نكون واخدين بالنا ان الحته دي كده بوستيريور، تمام؟ احنا حطينا صباعنا اهو، بالتالي الحته دي بوستيريور. احنا قايلين ان في البورتا هيباتس عندنا الموست بوستيريور ستراكشر هي البورتال فين، بعد كده الارتري الهيباتيك ارتري، شايفين السيكنس بتاع الوول. بعد كده عندنا الكومون او الهيباتيك داكت، كومون هيباتيك داكت. خلصنا الليفت لوب، خلصنا الكوادريت لوب، خلصنا البورتا هيباتس. نكمل بقيه الريليشن. احنا قلنا هنا كان في جاستريك امبريشن، بعد كده عدى هنا جاب البايلورس وجاب الفيرست بارت بتاع الديودرم في الميدل بارت بتاع الكوادريت لوب. جنبهم هنا كان الفوسا بتاعت الجول بلادر. نمشي هنا في الحته دي، ده السكند بارت بتاع الديودرم. السكند بارت بتاع الديودرم بيعدي هنا، احنا كملنا هنا الفيرست بارت، كده هنا السكند بارت. بعد كده الحته اللي هنا دي كلها ده امبريشن للرايت كدني، الرايت رينال امبريشن، الحته دي كلها كده باينه جدا. وبعد كده الحته اللي فوقيهم هنا على طول ده الامبريشن بتاع السوبرالين. الحته اللي هنا في بعد كده في الانتيريور سيرفيس بتاع الرايت لوب حته هنا نوتش هنا في الاخر، ده اللي هو الكوليك فليكتشر امبريشن، الامبريشن بتاع الهيباتيك كوليك فليكتشر. هنركب ادي كده عينه الليفر، هنركب عليها الاستومك، تمام؟ هنا المفروض فيه اسوفاجيال نوتش هنركبه هنا، وادي جاستريك امبريشن، تمام؟ المفروض يبقى ريليتد كده قدام للاستومك، تمام؟ وبعد كده عندنا ده المفروض الكوادريت لوب ريليتد للبايلورس و فيرست بارت اوف جيدرم. بعدين الفيرست بارت اوف جيدرم مكمل معانا ومعدي الجول بلادر، وبعد كده ابتدى يبقى سكند بارت اوف جيدرم وماشي كده، تمام؟ حلو. عندنا هنا البورتا هيباتس، وعندنا هنا الليسر كونفنشن، والمنديل ده اللي هو المفروض ان هو الليسر اومنتم، هنوصله ما بين البورتا هيباتس والليسر كيرفيتشر، تمام؟ تمام كده الفيرست بارت اوف جيودنم. بالتالي هيبقى عندنا في فتحه ما بين البورتا هيباتس الليسر اومنتم هنا، تمام، والليفر، ودي هتبقى انفيريور للبورتا هيباتس، هتبقى سوبيريور للفيرست بارت اوف جيودنم. دي اللي هي الابيبلويك فورامين اللي هي بتوصل ما بين الليسر ساك ورا والجريتر ساك اللي قدام، تمام؟ المفروض ان ده هيبقى ريليتد للحته دي بتاعه الليفر اللي هي اسمها تيوبر اومنتال. بالتالي الليسر اومنتم لما يجي يروح على الليسر كيرفيتشر بتاع الاستومك هيبقى اتاتشد هنا، وهيبقى ريليتد للبروز الموجود في الليفر ده اللي هو التيوبر اومنتال، تمام؟ الليفر من الاورجنز القليله اللي في البودي اللي عندها دبل بلاد سبلاي، واحد ارتيريال وواحد جاي من البورتال فين، تمام؟ الارتيريال الهيباتيك ارتري بيدخل في عند البورتا هيباتس، وبعدين ينقسم لرايت وليفت، تمام؟ برضه نفس الكلام بالنسبه للبورتال فين، بيدخل الهايلاند بعدين يتقسم برضه لرايت وليفت، دبل بلاد سبلاي. الفينوس درينج بتاعتنا ده من الحاجات المهمه قوي عندنا في الليفر. الفينوس درينج دايركت، احنا مش عندنا ده الفيشر بتاع الانفيريور فينا كده جوه هنا باينه، ماشي، باينه هنا عندنا المفروض 3 فينز، رايت وميدل وليفت، 3 فينز، 3 هيباتيك فينز، تمام؟ باينين دايركت على طول في الانفيريور فينا كده،
وكمان من الحاجات المهمه جدا ان هو ده المين سبورت بتاع الليفر، ده من الحاجات ده المين، السبب الاساسي اللي بيثبت الليفر في مكانه، ان هم داخلين على طول في الانفيريور فينا كده فبيثبتوا الليفر. الليفر هنا في اتش شيبد ارينجمنت للستراكشرز اللي في البوستيريور والانفيريور سيرفيسز. اتش اهي تمام. اللي بالطول هنا ده الانفيريور فينا كيفا، فيش في الانفيريور فينا كيفا تمام. والفص او جول بلادر والفيشر فور ليجامنتم تيرز، ليجامنتم فينوزا، والفيشر فور ليجامنتم تيرز. وعندنا الخط العريض الهوريزونتال بتاع الاتش اللي هو البورتا هيباتس تمام. الاستراكشرز كلها اللي قلناها بتاعت الاتش دي نوت كفر باي بيرتونيوم، هنضيف ليهم البير اريا. يبقى هم بالظبط 6 ستراكشرز نوت كفر باي بيرتونيوم، الخمسه بتوع الاتش هنضيف ليهم البير اريا. بس اناتومي بيتقسم لثلاث نقط، واحده في الليفت وواحده في الرايت وواحده في الميد اكسيلري لاين في الرايت. فيفس ليفت فيفس انتركوستال، هنا رايت كوستال مارجن ابر بوردر بتاعها، هنا عند ال 7 3 لور هنا تحت تمام عند ال 11 ريب، هنا من ال 7 لل 11 تمام. بعد كده عندك الفندس بتاع الجول بلادر، الفندس اللي هو الحته اللي لما تيجي تبص كده تبان عندك، شايف؟ لما تيجي تبص الليفر من قدام تبان عندك، ده الفندس، ده السيرفيس اناتومي بتاعه التيب بتاع النايس كوستال كارتلج. طب يا ترى انا دلوقتي ممكن اتلخبط، الكوديت فوق ولا الكوديت تحت؟ الكوادريت فوق ولا الكوادريت تحت؟ في هنا حاجه حلوه ان اللي تحت كلهم عندهم ار. ايه الار؟ ليجامنت فيشر فور ليجامنتم تيرز فيها ار، كوادريت فيها ار، الجول بلادر فيها ار تمام. اللي فوق الاي في سي او الكوديت او الفيشر فور ليجامنتم فينوزم كل ده ما فيهوش ار، تحت ار فوق مفيش ار. عندنا هنقول كلمتين هنا عن الجول بلادر. الجول بلادر بتطلع السكريشن بتاعتها من المفروض انها بتعمل ستورج للباي، بتطلعه ثرو سيستيك داكت تمام. هنقول البلاد سبلاي بتاعها سيستيك ارتري اللي جاي من الرايت برانش بتاع الهيباتيك ارتري، والفينس درينج بتاعها اللي هو السيستيك فين اللي بيعمل درينج في الليفت في الرايت برانش بتاع البورتال فين.